نفس البؤره، نفس العائله، وحتى الحالات الوطنية موجودة كما قلت 17 حاله. الحالات الاخرى كلها عندها علاقة مع العائله، حتى الحالات اللي اكدتها وزارة الصحة خارج بوفاريك، اي الاربع حالات الاخرى ثاني عندها علاقة مباشرة مع العائلة تاع البوليده. كانوا حالتين في معسكر نفس العائله، وكانوا في اتصال وكانوا في وليمة مع العائلة تاع البوليده. التحقيق اللي ادى الى معرفة كل الناس اللي كانوا باتصال قريب مع العائلة هذه، حتى من الطلبة تاع الجامعة اللي كانوا مع البنت اللي موجودة عندنا هنا اللي في الجامعة تاع البوليده، كلها حالات بدون اعراض وحالات عادية، واكدت فيها حتى الرضيع.